اروى، رجعتني الايام ما كنت ارسم بيهن. ما ادري، حبيت ارسم هاي، بعدني ما مكملتها، هسه اكملها وارجع اشوفكم اياها. حلوة مو؟ بالمكياج دمريدي، بالرسم دمريدي، ما يحتاج اخبصكم او شي يعني، بس انا انغرمت بيها والله، رغم انه انا تاركه صار لي يمكن 3 سنين، 4 سنين، والله ما راسمه ولا لازمه قلم. كملتي هسه؟ كملتي. هذا الاقتباس، هذا انا احبه لانه الصدق. بنات، رجاء بدون هوسه، اللي تحب ارسمها خلي تدخل direct تدز لي صورتها وانا ارسمها، بس بحجوزات رجاء. يعني انا ما احب هوسه بشغلي، فبعد منا ورايح حجوزات رسم، ماكو حجوزات تاتو وحجوزات مكياج وعرايس. بعد منا ورايح كله رسم على عناد اروى. هذا رسمي على الطبيعة، شنو رأيكم بيه؟ بس بنات، هو صدق هذا رسمي، انا مسوية الهتاتة وانا مسوية الرموش.